اللبنة الأولى لوجود المسلمين في كندا، أول مسجد للمسلمين في قارة أمريكا الشمالية كلها، بني بمجهود أمهات المهاجرين المسلمين بمبادرة من سيدة لبنانية عظيمة، وبأموال إسلامية ومسيحية ويهودية، وشيده مقاول أوكراني مسيحي. اجتمع كل ذلك ليشكل صرحا يعد اليوم برلمانا لمسلمي كندا كافة، وأكبر شاهد على التسامح والتعايش الديني. مسجد الرشيد، قصة نجاح خطتها أيادي أمهات مسلمات. مع بداية موجات الهجرة إلى مدينة إدمونتون بمقاطعة ألبرتا الكندية، كان المهاجرون من جنسيات مختلفة، وكان أغلبهم آنذاك لبنانيون. وعام 1931 أجريت إحصائيات لأعداد المسلمين، فاتضح أنهم 645 شخصا، فوجد المسؤولون أنه لا داعي لإنشاء أي مسجد، خاصة في ظل الأزمة الاقتصادية التي عانت منها البلاد آنذاك. كذلك كانت أوضاع المهاجرين صعبة، ولم يكن بإمكانهم تحمل تكاليف شراء أرض المسجد وبنائه. وهنا جاء دور الأمهات والسيدات المسلمات المهاجرات. فماذا فعل؟ روعة التعايش بين الأديان. شغل بال الأمهات المسلمات الحفاظ على دين أزواجهن وأبنائهن، خاصة فيما يتعلق بالصلاة وتعاليمها، أيضا الحفاظ على لغتهم الأم وفهم القرآن الكريم. كل ذلك كان يعيقه عدم وجود مسجد. وهنا برزت سيدة لبنانية تدعى حلوة حمدون. تقول بعض المصادر أن عمرها آنذاك كان لا يتجاوز 16 عاما فقط. قررت حلوة إيجاد حل لهذا الوضع، فطلبت أن تلتقي بعمدة مدينة إدمونتون، وكان اسمه آنذاك جون فراي، لتطلب منه في هذا اللقاء بناء مسجد للجالية المسلمة يؤدي فيه المسلمون شعائرهم الدينية مثل المسيحيين واليهود. لكنه اعتذر منها للسبب ذاته، أن خزينة الدولة لا تتحمل نفقات بناء مسجد، فناقشته بأنها ستفكر بحل من أجل تأمين نفقات البناء، لكن طلبت منه فقط أن يمنحهم الأرض التي سيبنون عليها المسجد. فوافق مقابل أن يشارك المسلمون $5,000 كي يستطيعوا استخدام الأرض، وعليهم بعد ذلك تحمل تكاليف البناء. مسجد بني بأموال المسلمين والمسيحيين واليهود. كانت أوضاع اللاجئين المسلمين آنذاك صعبة جدا كما أسلفنا، أغلبهم عمال في المصانع أو المتاجر الصغيرة. وهنا خطرت ببال حلوة فكرة ألا تقتصر حملتها على المسلمين فقط، فنظمت أول حملة تبرعات توجهت فيها إلى المتاجر الكبرى في شارع غاسبر أفينيو، وطلبت من أصحابها التبرع لبناء مسجد يقيم فيه المسلمون الصلاة ولتعليم أبنائهم الشعائر. ورغم أن أصحاب المتاجر كانوا من المسيحيين واليهود، إلا أنهم لم يترددوا أبدا في التبرع بسخاء لبناء المسجد لجيرانهم المسلمين. لتثمر هذه الجهود المتكاتفة على بناء مسجد الرشيد، الذي ما يزال إلى اليوم شاهدا على التسامح والتعايش الذي نشأ في كنفه أبناء المسلمين في كندا. لتجمع السيدة حلوة آنذاك أكثر من $5,700، وهو مبلغ ضخم للغاية في ثلاثينيات القرن الماضي. حصل المسلمون من خلاله على الأرض والمال اللازم للبناء، لكن بقيت عقبة واحدة، وهي من الذي سيبني المسجد؟ وأغلب المقاولين في المدينة متخصصون في بناء الكنائس فقط، ولا خبرة لهم ببناء المساجد وتصميمها. بنى مسجد الرشيد مقاول أوكراني مسيحي يدعى مايك دريورس، ورغم أنه كان متخصصا في بناء الكنائس، إلا أنه جلس مع المسلمين فشرحوا له طريقة بناء المساجد وزوايا البناء المختلفة. وصمم الأوكراني المسجد بصورة جميلة بسيطة، وتم افتتاحه في حفل حضره كل من أسهم في بنائه، ولم يكونوا من المسلمين وحدهم،
وإنما من كل الديانات والجاليات التي تبرعت لبناء هذا الصرح الديني. واليوم يمثل مسجد الرشيد برلمانا لمسلمي كندا بشكل عام ولمسلمي ألبرتا بشكل خاص، إذ يضم الكثير من المؤسسات التي تعني بشؤون المسلمين وتتحرى مطالبهم واحتياجاتهم في شتى مناحي الحياة المختلفة.